عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة للإخوة والأخوات الذين يسألون عن محامي هجرة، أي معلومات عن محامي هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن محامي الهجرة بأمريكا، سنجيب بأن محامي الهجرة بالولايات المتحدة أكيد له دور كبير في تنظيم الملف الخاص بالمعني بالطلب كي لا يجد عرقلة أو مشكل في مسار طريق تقديم التأشيرة. وغالبا محامي الهجرة يشتغل على ملفات الهجرة، سواء المتعلقة بتأشيرات الهجرة المختلفة كلم الشمل العائلي بكل فئاته. ممكن أن يشتغل على أنواع أخرى من التأشيرات المختلفة ولائحتها طويلة. نؤكد بأنه ممكن لكم التقديم أو الاستعانة بمحامي هجرة في حالات مختلفة، مثلا المعني بالأمر الذي يريد تقديم الطلب على الفيزا باسمها لا يعرف كيفية التقديم. في هذه الحالة ممكن لكم الاستعانة وتكليف محامي هجرة، ليس هناك من مشكل. وهناك حالة أخرى، في حالة أنكم قدمتم الطلب أو قدمتم الملف ووجدتم بأن هناك تأخير لسبب أو مشكل ما، فممكن في هذه الحالة أن تقوموا كذلك بتكليف محامي هجرة لإكمال الإجراءات اللازمة. وكذلك ممكن لمحامي الهجرة أن تقوموا بالاستعانة به وتكليفه في حالة رفض الفيزا لكم، أكيد لسبب مقبول ونسطر على هذا، لأنه المحامي قد يتدخل لإصلاح مكامن الخطأ التي سببت لكم الرفض سابقا، سواء أن الفيزا رفضت لكم منذ سنوات أو رفضت لكم في أشهر قريبة، ليس هناك من مشكل. المهم هو أن نجد بأن رفض هذه التأشيرة ممكن إصلاحه، وممكن أننا نقدم من جديد، وممكن أن المحامي يقدم التماس لدى السفارة أو القنصلية الأمريكية لأجل إعادة النظر في طلب أكيد جديد للحصول على الفيزا. ليس هناك من مشكل، هذا أكيد ما بعد رفض التأشيرة لكم. والأسباب، ليس أيها شخص رفضت له التأشيرة ممكن أن يكلف محامي هجرة، فقط هناك حالات استثنائية. نؤكد من جديد، هناك حالة ممكن للمحامي الحق التدخل، وممكن أن نستعين به ونكلفه لكي يتابع مسار الملف. وهناك حالات لا يمكن للمحامي التدخل لتقديم مثلا التماس لدى مصالح الهجرة. كذلك ممكن لكم تكليف محامي لأجل تسريع طلب المعاملة، وأكيد هذا كذلك في حالات استثنائية فقط. لا يمكن تسريع جميع الملفات من طرف محامي الهجرة. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن كيفية تكليف محامي لأجل تسريع طلب معاملات مثلا لم شمل عائلي إلى غير ذلك. ونؤكد يجب أن نضع في الحسبان بأنه قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم تكليف محامي هجرة والاستعانة به في كل الحالات القانونية الساري فيها العمل قانونيا على حسب النظام الذي يشتغل عليه قانون الهجرة الأمريكي. ولا يمكن لمحامي الهجرة أن يتجاوز الحد أو يتجاوز القانون المعمول به في نظام شؤون الهجرة. فقط هو يشتغل على كل ما هو مخول له، لا يزيد عليه ولا ينقص، ولا يمكنه الخروج على النظام المعمول به لدى شؤون الهجرة الأمريكي. ونؤكد على قانون الهجرة الذي يظل
صارما، أي قانون الهجرة الأمريكي، ونؤكد على هذا. نقطة كذلك مهمة يطرح فيها التساؤل: كيف ممكن لنا أن نختار المحامي المناسب؟ ممكن اختيار المحامي في أي ولاية شئت، ولو أنك مثلا نفرض أنك تسكن بولاية تكساس وتريد تقديم الطلب وتريد توكيل محامي على هذا الطلب بولاية نورث كارولاينا، فممكن لكم ذلك، ليس بالمشكل. فقط يجب التنسيق مع المحامي من البداية عن الملف المقدم من طرفكم، ويجب أن تصدق مع المحامي في جميع حيثيات الملف. كذلك لازم أن تنسق معه على الأسباب المتعلقة بالخدمة التي سيقدمها لكم، لأنه كل ملف أو تأشيرة يأخذ عليها المحامي أتعابه المستحقة. المهم هو أنكم تقوموا باستشارته على كل صغيرة وكبيرة، وعلى كل ما هو يخص طلبكم، وكذلك الأتعاب التي سيشتغل عليها كمستحقات عن الخدمة المقدمة لكم. نقطة مهمة: ضروري اختيار محامي هجرة معروف بأمريكا يشهد له بالكفاءة. ليس أيها محامي ممكن أن تثقوا به، ونسمي المحامي الذي يعمل على طلباتكم بمحامي الهجرة، ونسطر على هذا هو الاسم الذي يجب أن يعرف به هذا المحامي. وكذلك لازم التحقق من مكتب أو موقع ثابت في ولاية باسمها، لأنه هناك بعض النصابين من المحامون يحسبون أنفسهم محامون، وهم فقط ينصبون على الناس. لهذا عليكم اختيار المحامي المناسب، سمعة معروفة بالكفاءة والخدمة بشهادة أناس جربوا خدمته. كذلك ضروري من عنوانه الثابت لمكتبه بولاية باسمها، أي بعنوان قار بالولايات المتحدة. أكيد لازم على موقع المحامي وعنوانه أن نجده معروفا، لكي تتأكدوا من أن هذا المحامي فعلا بأنه مرخص من طرف قانون الهجرة الأمريكي، من طرف قانون شؤون الهجرة بالولايات المتحدة. وبالنسبة للمحامي، الاختيار ممكن أن تختاروا سواء كان محامي رجل أو محامية امرأة، ليس بالمشكل. المهم هو الكفاءة والخدمة الصادقة، سواء كان أمريكيا أو عربيا. بالنسبة لهذا المحامي أو هذه المحامية، سواء كان أمريكيا ابن البلد أو عربيا متحصل على الجنسية الأمريكية، فممكن لكم أن تختاروا. دائما نختار المحامي الذي لديه كفاءة ولديه مكتب معروف وإلى غير ذلك. وأنتم تعرفون كيفية البحث عن المحامي المناسب لكم، ليس بالمشكل. هذه بعض النصائح عن كيفية اختيار المحامي المناسب لكم. وأكدنا بأن محامي الهجرة المهام والخدمات التي يقوم بها هي مختلفة، ويشتغل على إنجاح الملف المقدم، ويصفي وينظم جميع المستندات عند الطلب المقدم لدى مصالح الهجرة. يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، وكذلك يعرف الظروف التي يمر بها الملف الخاص بكم، ونسبة نجاح طلب يعني الملف المقدم من طرف محامي هجرة. نسبة نجاح الطلب والحصول على الفيزا هي جيدة، وهذا لا يعني بأن المحامي هو من سيقف معكم في السفارة يوم المقابلة، لا، بل عمله هو بأمريكا لمتابعة ملفكم، كذلك لكي يمر طلبكم بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. ليس إلا ولكن ننصح لمن ليس لديهم معرفة عن كيفية تقديم طلبكم بالولايات المتحدة. في هذه الحالة محامي الهجرة هو من سوف يساعدكم على تدبير شؤون ملفكم لكي يمر بسلام، ولكي لا تجدوا عرقلة
أو مشكل أو تأخير متعلق بطلباتكم بالولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة، وهذا للنصيحة وللتأكيد. نقطة كذلك مهمة: محامي الهجرة قد يقف كمدافع لحق المهاجر بالولايات المتحدة، مثلا في حالة الترحيل، في حالة رفض الفيزا. ذلك محامي الهجرة ممكن أن يشتغل على الوقوف مع طالب اللجوء الإنساني بالولايات المتحدة، ممكن تكليف محامي. كذلك ممكن لمحامي الهجرة أن يشتغل على تسوية الوضعية من مقيم، مثلا مقيم مؤقت. هناك تأشيرات سوف نحسبها بتأشيرات هي مؤقتة، ولكن ممكن أننا نسويها إلى إقامة دائمة، وهذا يشتغل عليه كذلك محامي هجرة. هناك تأشيرات عمل وتأشيرات استثمار، تأشيرات دراسة، وهذه التأشيرات أكيد ممكن أننا سوف نصنفها من التأشيرات التي ممكن للحاصلين عليها عندما يدخلون بها إلى الولايات المتحدة أن تسوى إلى وضعية مقيم دائم بأمريكا، وهذا أكيد عن طريق محامي هجرة. كذلك محامي الهجرة يشتغل على كل ما هو سري يخص المعني بالملف لأجل إنجاح الطلب ولأجل الموافقة ولأجل إبعاد الشبهات الغير المقبولة التي تسبب الرفض، كالتزوير في المستندات والمعلومات المتعلقة بصاحب الطلب. ونؤكد بأن محامي الهجرة ممكن الاستعانة به سواء في بداية تقديم طلباتكم، وممكن في الوسط عند التقديم، وممكن عند قرب إتمام الإجراءات. ليس هناك من مشكل، وننصح وللتأكيد بالاختيار المناسب دوما لمحامي هجرة الذي سوف تقوم بتكليفه، لأنه ليس من هب ودب أننا سوف نسميه محامي وهو ليس بمحامي. ممكن أن يشتغل لكم على طلبات ملفاتكم بالولايات المتحدة الأمريكية. وتجنبوا المحامون الكذابون النصابون، كنصيحة مني لكم، وبالتوفيق للجميع. هذه كمعلومات مختصرة عن محامي الهجرة بالولايات المتحدة. نؤكد على نقطة مهمة: محامي الهجرة هذا هو اسمه، ليس أيها محامي كيفما كان ممكن أن يشتغل لكم على طلباتكم. محامي الهجرة، لأن هناك محامون أكيد سوف نجد دراسته يشتغل على قانون بشكل آخر ليس الهجرة. هذا لكي لا تقعوا في المحظور وفي مشكل أن أموالكم تضيع منكم لأيها السبب. وهذا أكيد سبق لي أنني وضحته مرارا وتكرارا عبر القناة، وممكن لكم العودة إلى هذا البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. متمنيا لكم التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعرف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.